بثلاث كلمات الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبي عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار. الجيش السوري بوقفة عز وهز الكون وما بينهزوا، يا ربي من عندك عز الجيش السوري هالمغوار. رجالك يا بشار، سوريا رجالها فرسان لما بتنزل عالميدان الا بتحرير الجولان، وما بيرضى القائد بشار. رجالك يا بشار. سوريا الله حامية، سوريا الله حامية. سوريا الله حامية. يوسف عظمة أحضانو ينادي إبراهيم هانانو، والسلطان باشا بسمانو شعل فرنسا بالنار. والشيخ صالح بجباله قاد الثورة برجاله، وحافظ وصى أشباله بسوريا بلد الأحرار. فجر الحرية بحروف الأبجدية، زينوا فينيقية غير سوريا ما منختار. قولوا بالصوت العالي بدنا نصون الرسالة،